البنات، خرجت على راسي وباغيه نصح الامور. سخونيه الراس رجعت لي بالندامه. دابزت انا وراجلي وخرج، وانا عيطت لاختي كنشكي عليها وبقيت كنسبو وندعي فيه، ما خليت غير اللي نسيت، ودعيت له حتى فمو عاد ماتت مسكينه، يا ربي تسمح ليا. شي نص ساعة وانا كنهضر ونسبو ونقول لها ندمت اللي تزوجت به، كون غير تزوجت بواحد كنت كنعرفو بعدا. المهم هذا كنت كنعرفو يعني قبل منه، وقلت حتى سميتو ملي كنت نهضر مع اختي، وهذاك اصلا راه تزوج وولد جيراننا ونسيت وانا ما نعرف شنو. المهم غير الشيطان هذاك الشيء غير العصاب ديالو، بقيت نقول ديك الهضرة هذيك. المهم غير الشيطان اللي جاني لدماغي قلتها لها ملي ساليت. المهم انا كنت غير كنخوي، لحقاش هو عصبني وخرج من النوع اللي ما كيهضرش وما كيسمعش، يعني عصبني مزيان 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 وخلاني انا هاك كنغلي، ما بغى يسمع ردة الفعل ديالي، ما بغى حتى شي حاجة، غير عصبني وخرج خلاني هاك كنغلي. انا غير شديت التليفون وبديت كنعاير فيه وكنجبد امو ونجبدو هو ونجبد اي حاجة جات على راسي، يعني كنعاود لاختي اللي كاين واللي ما كاينش كاع، يعني الله يجعل ربي يسمح لي، يعني غير باش نخوي هذوك الاعصاب ديالو. يعني كاين هضره اللي ما كايناش كاع وما حاساش كاع بها، مثلا بحال لو كان غير ديت هذاك ولد جوارينا هذاك ما فراسيش انا كاع كاع كاع، ما على باليش به نهائيا. وحتى مي كنت كنعاير فيه وكنسبو غير كنت كنعاير ونسبو هذاك غير بلساني، ولكن انا ملي ساليت هذيك الهضرة ونط نغسل وجهي وانا نلقاه مورايا سمع كل شيء، ما عرفتوش كيف دار ترجع للدار بلا ما نسمع لا باب تحلت لا والو، ما نعرفوش نسى شي تليفون ولا واسمو اللي رجعو، ما سمعتش انا الباب نهائيا. ربي بغى يفضحني هذاك النهار، انا ما سمعتوش ملي دخل، مي كنت كنبكي وكنغوت هذاك في التليفون وكل شيء وما نويتوش انه يرجع. دائما ملي كينوض معنا شي صداع كيخرج وما يرجعش، حتى كيمشي للقهوة ولا فين يمشي، حتى كتفوت وقت في وقت وكيولي كيخليني هاك كنغلي. وهذاك النهار رجع وانا ما عرفتش كيفاش ما سمعتوش نهائيا بداك الغوات اللي كنت كنغوت مع اختي في التليفون وكنسخط عليه وكلشي، ما سمعتوش حتى كنتلقاه مورايا. المهم هو يقول ليه راه سمعت كلشي وخرج، غير قال لي هاد الكلمة سمعت كلشي وخرج. المهم شهر ما شفتو وانا غير مصدومة، ما فهمتش هاد المصيبة اللي درت، وهو والو كنعيط له كنرغبو والو، اختي كتعيط له زعما باش يفهم، كو عارفين حنا العيالات يعني كنقولوا هضره اللي ما كايناش، ولكن هو ما بغاش يتفهم والو، اختفى. كنعيط له كيقول لي انجيك نيشان انا دم سناني وليتي هي انتي. وانا كنبكي وكنبغي نشرح له انه غير لحظة غضب والو. قال لي نطلقوا نبيع طوموبيلتي نخسرها عليك، المهم غير نتفك منك اللفعه، اش داني لسي زواج هكا قالها لي. وشهادة الله، شهادة الله، راجل مزيان، الصلاة، مرضي، خدام مزيان، واخا انا خدامه عمرو قال لي عطيني ولا قال لي عاونيني، وكيخاف عليا لا مرت، واخا باقي ما كتب الله وجبت وليدات صابر معايا. مشينا عند الطبيب وقالوا لي بلي انا اللي عندي مشكل صغير، وهو كيقول لي داكشي ديال الله، ودابا حتى الهضرة ما كيبغيش يهضر معايا، جبتها في راسي. وغير لحظة غضب وداكشي كامل اللي قلته راه غير ديال الاعصاب، ما كيبغيش يسمع لي، داكشي كامل اللي قلته فيه غير شوية اللي بصح، وداكشي غير نفخه زايدة. العيالات اللي دايرين بحالي هكا يعني قلبهم بيض وغير فمهم اللي جايبها فيهم غادي يكونوا فاهميني. المهم عييت نشرح له والو، شي حل، راني ما بقيتش كنعس. ربي عطاني راجل مزيان وانا في لحظة غضب ريبت داري بيدي، ما بقاش كيحملني وما بقاش باغي يسمع صوتي. وسمعت من واحد صاحبتي هي جارتهم انه باغية شي بنت عمو تزوج به وديه للخارج، دير له الوراق، وانا خايفة يمشي ويخليني، حيت غا عارفه ما غنوليش نلقى بحالو. هو مصمم على الطلاق ومشى دفعو، وانا بغيت شي حل اللي نقد به داري. انا نادمة بزاف، راها غير لحظة غضب.